ده من أصعب القصص اللي ممكن تسمعوها. تخيل لما يبقى أقرب تسلي اللي هي حملته في بطنها 9 شهور، سهرت ليالي طويلة عشان، باعت عمرها كله عشان هو يعيش، وفي الآخر يكون هو السبب في موتها. قصة النهاردة عن إنسان وابن نسي كل اللي أمه عملته عشانه، والنهاية فعلا كانت صدمة جدا. ابنه معاق ضيع أمه بغبائه في قرية صغيرة هادية. الأم كانت عجوز، كان اسمها زينب. كانت بتقضي أغلب وقتها وهي بتصلي وبتدعي ربنا سبحانه وتعالى، وتدعي تقول يا رب اهدي لي ابني، يا رب أنا صايم وجهك الكريم، لا أريد شيئا إلا صلاح ابني. زينب كانت ست في الستين من عمرها، أرملة، جوزها مات من سنين طويلة، ما عندهاش غير ولد وحيد اسمه سليم، هو اللي ليها في الدنيا كلها. سليم وهو صغير كان طيب جدا ومطيع وحنون، لكن مع مرور الوقت ومصاحبة أصدقاء السوء بدأ حاله يتقلب 180 درجة. وفي ليلة من الليالي زينب كانت ساجدة بتدعو ربها، وفجأة سليم خبط الباب عليها وكسره، وهو سكران وبيتطوح من شدة السكر، وفي ايده ازازة الخمرة، وشعره منكوش وهدومه وسخة. فزينب بصت له كده، بصت له بحزن وقالت له يا ابني انت شربت الخمرة تاني؟ يا ابني احنا في رمضان، يا ابني صوم واطلب من ربنا انه يغفر لك. بدأ يزعق فيها ويصرخ كفاية بقى محاضرات، انا جعان، قومي حضري لي اكل. ورمى الازازة اللي في ايده على الترابيزة، وهي ما عندهاش حاجة في بيتها غير شوية خبز وأكل قليل جدا. حطت له اللي عندها، بص لها كده وقال لها ايه طعام الفقراء ده، أنا عايز لحمة. زينب بصت له بحزن، يا ابني أنا ما معيش فلوس، كل اللي عندي حطيته لك. ما كملتش كلامها وبصت له، راح خابطها بغضب وراح سايب البيت وطلع. وده كان حالة زينب كل يوم. ابنها سليم طول اليوم داير مع رفاق السوق، يلعب القمار ويشرب الخمرة، وفي الليل يجي عشان يطلع غضبه على أمه المسكينة. وهي كل اللي عليها إن هي كانت بتصلي وتدعي ربنا سبحانه وتعالى. ليلة من الليالي سليم رجع سكران زي كل يوم، وقال لها بقول لك إيه، أنا عايز فلوس. بصت له كده بدهش وقالت له يا ابني أجيب لك فلوس منين، أنا بعت كل اللي حلفه. سليم بص لها بغضب وراح زعيقها، طلب منها فلوس مرة تانية. قالت له بص يا ابني، أنا مع آخر حاجة أملكها صندوق صغير كده، كانت مخبياه في مكان محدش كان يتوقعه، كانت شايلاه عشان لو ماتت أو حاجة لدفنتها. فعطته له وقالت له يا ابني فكر مرة تانية، بلاش الطمع يبقى عميق. راح زقيها كده بكل قسوة وسابها ومشي. غاب يومين ورجع لها تاني وقال لها بقولك ايه، انا جعان. وهي يا عيني من قلقها طول الايام اللي كان بيغيبها ما كانتش بتدوق اي اكل. رجع تاني والحال هو، فراح بيوصلها كده وقال لها بقولك ايه، وانت زعلانه مني؟ فبصت له كده بحنان الام وقالت له الام ما بتغضبش من ابنها يا ابني، بس برضه ما فيش فايده فيه، الشيطان برضه ما سابوش في حاله، واصدقاء السوء ما فيش فايده، اقترحوا عليه المره دي ان هم هيسرقوا دكان. وبعد فتره عاد لامه ورجع لها وكل هدومه دم وايديها دم. فزينب بصت له كده بصدمه، ايه ده يا سليم، ايه الدم ده؟ بدأ يهرب منها كده بالكلام ويقول لها ده احنا اتخانقنا خناقه بسيطه كده. لكن قلب الام عارفه ان اكيد فيها حاجه غلط، فقالت له اتقي الله يا سليم، ما تخليش نهايتك وحشه. بص لها كده بابتسامه بيسخر منها وقال لها بقول لك ايه، كفايه نصايح، انت خنقتيني. في اليوم اللي بعده برضه رجع يطلب منها فلوس تاني. قالت له يا ابني انا ما عنديش اي حاجه غير ان انا ادعيلك. بدأ يزعق لها ويصر عليها كده وبدأ يقلب في البيت. حاولت تمنعه، راح زقها، راحت وقعت. يا ابني أرجوك ما تعملش فيا كده. لكن فقد أعصابه ومسك عصاية وفضل يضرب فيها، وهي مش عارفة تعمل ايه. بتبصله نظرة ترد، دي أمك، ده أنا أمك اللي بتعمل فيها كده. قالت له الله يسامحك يا ابني،
قرب منها وهي عمالة ترتعش ولا لها سامحيني يا أمي. الوقت فات. في اللحظة دي الباب بيدق جامد. فتح سليم الباب، لقى الشرطة في وشه، ورقوا زينب جثة مرمية على الأرض. فالظابط قال له: انت عملت ايه؟ راحوا خدوه للسجن، والجيران اتجمعوا كل مذهول. الابن قتل امه وهي صايمة. سليم وقف في السجن بيفتكر كل كلام امه ودعائها ليه، وانها كانت دايما بتدعي له، تقول له: يا ابني الحق نفسك، الحق نفسك قبل الزمن ما يمر بيك. ومرت الايام وجت المحاكمة، وصدر الحكم عليه بالسجن المؤبد بتهمة القتل العمد. ما اهتمش بالعقوبة اللي وقعت عليه قد ما كان ندمان على اللي عمل ذنب، وبدأ يتوب لربنا ويصلي ويدعي له إن هو يغفر له. بس كان بعد إيه؟ بعد ما فوات الأوان. خلي بالكم من أصحاب السوء، اوعوا. الصاحب ساحر، اختاروا الصديق اللي يجرك للطريق الصح. خلوا بالكم من ولادكم، شوفوا هما بيصاحبوا مين وبيعرفوا مين. قال تعالى: وقضى ربك إلا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. وبكده وصلنا لنهاية القصة.